أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا عدتي عند كربتي، يا غياثي عند شدتي، يا ولي في نعمتي، يا منجي في حاجتي، يا مفزعي في ورطتي، يا منقذي من هلكتي، يا كالئي في وحدتي، اغفر لي خطيئتي، ويسر لي أمري، واجمع لي شملي، وأنجح لي طلبتي، وأصلح لي شأني، واكفني ما أهمني، واجعل لي من أمري فرجا ومخرجا، ولا تفرق بيني. يا عدتي عند كربتي، يا غياثي عند شدتي، يا ولي في نعمتي، يا منجي في حاجتي، يا مفزعي في ورطتي، يا منقذي من هلكتي، يا كالئي في وحدتي، اغفر لي خطيئتي، ويسر لي أمري، واجمع لي شملي، وأنجح لي طلبتي، وأصلح لي شأني، واكفني ما أهمني، واجعل لي من أمري فرجا ومخرجا، ولا تفرق بيني. يا عدتي عند كربتي، يا غياثي عند شدتي، يا ولي في نعمتي، يا منجي في حاجتي، يا مفزعي في ورطتي، يا منقذي من هلكتي، يا كالئي في وحدتي، اغفر لي خطيئتي، ويسر لي أمري، واجمع لي شملي، وأنجح لي طلبتي، وأصلح لي شأني، واكفني ما أهمني، واجعل لي من أمري فرجا ومخرجا، ولا تفرق بيني. يا عدتي عند كربتي، يا غياثي عند شدتي، يا ولي في نعمتي، يا منجي في حاجتي، يا مفزعي في ورطتي، يا منقذي من هلكتي، يا كالئي في وحدتي، اغفر لي خطيئتي، ويسر لي أمري، واجمع لي شملي، وأنجح لي طلبتي، وأصلح لي شأني، واكفني ما أهمني، واجعل لي من أمري فرجا ومخرجا، ولا تفرق بيني.
يا عدتي عند كربتي يا غياثي عند شدتي يا ولي في نعمتي يا منجي في حاجتي يا مفزعي في ورطتي يا منقذي من هلكتي يا كالئي في وحدتي اغفر لي خطيئتي ويسر لي أمري واجمع لي شملي وأنجح لي طلبتي وأصلح لي شأني واكفني ما أهمني واجعل لي من أمري فرجا ومخرجا ولا تفرق بيني يا عدتي عند كربتي يا غياثي عند شدتي يا ولي في نعمتي يا منجي في حاجتي يا مفزعي في ورطتي يا منقذي من هلكتي يا كالئي في وحدتي اغفر لي خطيئتي ويسر لي أمري واجمع لي شملي وأنجح لي طلبتي وأصلح لي شأني واكفني ما أهمني واجعل لي من أمري فرجا ومخرجا ولا تفرق بيني يا عدتي عند كربتي يا غياثي عند شدتي يا ولي في نعمتي يا منجي في حاجتي يا مفزعي في ورطتي يا منقذي من هلكتي يا كالئي في وحدتي اغفر لي خطيئتي ويسر لي أمري واجمع لي شملي وأنجح لي طلبتي وأصلح لي شأني واكفني ما أهمني واجعل لي من أمري فرجا ومخرجا ولا تفرق بيني يا عدتي عند كربتي يا غياثي عند شدتي يا ولي في نعمتي يا منجي في حاجتي يا مفزعي في ورطتي يا منقذي من هلكتي يا كالئي في وحدتي اغفر لي خطيئتي ويسر لي أمري واجمع لي شملي وأنجح لي طلبتي وأصلح لي شأني واكفني ما أهمني واجعل لي من أمري فرجا ومخرجا ولا تفرق بيني يا عدتي عند كربتي يا غياثي عند شدتي
يا ولي في نعمتي، يا منجي في حاجتي، يا مفزعي في ورطتي، يا منقذي من هلكتي، يا كالئي في وحدتي، اغفر لي خطيئتي، ويسر لي أمري، واجمع لي شملي، وأنجح لي طلبتي، وأصلح لي شأني، واكفني ما أهمني، واجعل لي من أمري فرجا ومخرجا، ولا تفرق بيني. يا عدتي عند كربتي، يا غياثي عند شدتي، يا ولي في نعمتي، يا منجي في حاجتي، يا مفزعي في ورطتي، يا منقذي من هلكتي، يا كالئي في وحدتي، اغفر لي خطيئتي، ويسر لي أمري، واجمع لي شملي، وأنجح لي طلبتي، وأصلح لي شأني، واكفني ما أهمني، واجعل لي من أمري فرجا ومخرجا، ولا تفرق بيني. يا عدتي عند كربتي، يا غياثي عند شدتي، يا ولي في نعمتي، يا منجي في حاجتي، يا مفزعي في ورطتي، يا منقذي من هلكتي، يا كالئي في وحدتي، اغفر لي خطيئتي، ويسر لي أمري، واجمع لي شملي، وأنجح لي طلبتي، وأصلح لي شأني، واكفني ما أهمني، واجعل لي من أمري فرجا ومخرجا، ولا تفرق بيني. يا عدتي عند كربتي، يا غياثي عند شدتي، يا ولي في نعمتي، يا منجي في حاجتي، يا مفزعي في ورطتي، يا منقذي من هلكتي، يا كالئي في وحدتي، اغفر لي خطيئتي، ويسر لي أمري، واجمع لي شملي، وأنجح لي طلبتي، وأصلح لي شأني، واكفني ما أهمني، واجعل لي من أمري فرجا ومخرجا، ولا تفرق بيني.